هذاك هو. لا لا لا، راقد نور. وهذا الصورة هذاك يشوف البالون. او يشوف البالون، الاخر ما كانش يشوف. mais الحاجة المليحه انه هذه الصور رغم انها صورت في بوسعاده وخدات يعني على مواقع التواصل الاجتماعي انتشرت بسرعة البرق، وصلت الى اندي ديلور. شاهدوا اندي ديلور واش دار في ال tweet تاعو الرسمي، دارها وقال لك يعني محرز challenge les Verts l'insouciance J-2 اندي دولور. يعني صوره دارت le buzz في بوسعاده قريبه لسيدي عيسى كما قلت. شباب صح، les Algériens عندهم حتى les jeunes. ال drapeau تاع الجزائر وين راه؟ صح، هذيك ما شفتهاش صح. لا لا، انا عجبني ليه وراقد. لا يعني شوف، داروها بالذكاء والبراءة في نفس الوقت. والبراءه، صح. والله برافو، يعني صوره حتى.